التلاتة يا حبيبي، التلاتة. انت فينك من زمان يا اللي كنت بتقول مش هينفع يخسر تاني، او خد القفا التاني وعملوها تاني. دي ليلة حمرا، ليلة حمرا. مبروك لكل الاهلاوية وهارد لك لكل الزملكاوية. بصراحة المباراة كانت كلها اهلي النهاردة. الزمالك ما جاش بمعنى الحرفي الشوط الاول، اي نعم كان ماشي ند شويه، بس كان الاهلي اخطر. الشوط الثاني بالكامل اهلاوي، 3 في الشوط الثاني. ومن مين الاول؟ كهربا اللي اخوات الزملكاويه طبعا عارفين يعني ايه كهربا بالنسبه لهم، واللي كانوا كلهم بيقولوا ان كهربا لو جاب جول هتبقى مصيبه. اهي جت المصيبه وكهربا جاب الجول يا حبيبي. يا ترى هتعمل ايه الباشا فيريرا اقسم بالله عمل الصح اكتر من كولر النهارده مع الاهلي. بصراحه تبديلاته احترافية مليون في المية. ربنا يخليك لنا يا فريرة بجد. انت كده استمر بس على كده. اتمنى من المستشار ان هو ما يمشيش فريرة ويستمر مع النادي الزمالك، عشان خاطر بصراحة ده مكسب كبير قوي للنادي الاهلي. بالامانة بقى فريرة غلط في غلطات كتيرة قوي النهاردة. الاول كده راح مطلع المسلوسي، والمسلوسي كان عامل جبهة حلوة جدا النهاردة مع الزمالك. بعد كده راح منزل عمر جابر اللي هو ميت كرويا. بعد كده نزل شيكابالا، وشيكابالا بصراحه ما كانش ينفع يلعب الماتش ده. شيكابالا اصلا يعني كان عيب على الزمالك النهارده بشكل كبير جدا. ما عملش اي حاجه من بعد ما نزل. بالعكس هو ما كانش في حالته ولا البدنيه ولا النفسيه ولا الذهنيه ولا اي حاجه خالص. كان الوضع بصراحه كله رايح للنادي الاهلي، واحنا كاهلاويه مبسوطين. بالنسبه بقى لاخوات الزملكاويه اللي طلعوا يقولوا ده في ضربه جزاء والحكم ما حسبهاش، والله ده حكم اجنبي يا صاحبي ومن سلوفانيا زي ما بيقولوا. فما تتكلمش بقى معانا وتقول احنا مشتريين بقى الحكم كده. وبعدين احنا عارفين مين اللي بيشتري الحكم ومين اللي بيدفع للحكام وعايز الحكام تحكم له. فجي الاجانب اللي انتوا بتحبوه وبتطلبوا بيه دايما مع النادي الاهلي، فرضوا بقى بالحكم اللي حصل ده. عشان الموضوع فعلا انا كاهلاوي اشك ان فيها ضربه جزاء. بامانه انا شايف ان فيها ضربه جزاء، بس الحكم الله اعلم بقى تقديره شايفه ايه، الله اعلم. بالنسبه لسياده المستشار، يا ترى فيريرا مكمل معانا ولا ايه الدنيا؟ بس انا اتمنى منك وبطلب منك يا سياده المستشار، بالله عليك خلي فيريرا. ما تمشيهوش يا عم، ما تمشيهوش. هو مبسوط معانا واحنا مبسوطين معاه، فبالله عليك خليه معانا وموجود. وهارد لك تاني لكل الزملكاويه. معلش المره دي بقى تعوض ان شاء الله بقى في اللي جايات يعني، مع اني مش عارف الجد دي هتعوض امتى بالنسبه لكم. سلام عليكم.